Bon, là pour la question 2 ou bien B 1B طالبين منكم هنايا compléter l'extrait du plan d'amortissement du matériel de transport. يعني قال لكم هنايا تعمروا l'extrait du plan d'amortissement du matériel de transport annexe 1. donc كنمشي لانكس 1. هذا هو لانكس 1 كما كتشوفوا معايا ديال بلون d'amortissement. دونك هنا خاصني نعمر هاد لي دوني ونحسب يعني الماتريال ترونسبور يعني الدوتاسيون ونشوف لي طو ديغريسيف واش غيبقى هاد الكونستون واش غيتغير وغنولي هنا نبدل الطو ونخدم بالطو كونستون ولا غنبقى خدام غير بالطو ديغريسيف. دونك هادشي كامل غنشوفوه دابا. دونك على بركة الله. دونك اول حاجه كنجي لهنا الماتريال ترونسبور كنشوف هنايا يعني السيستم عندي 5 يعني 20%. كويفيسيون فيسكال 2 دونك كنضرب 20 في جوج تعطيني 40. دونك هنا واضح دونك الطو 40%. غير هو هنا ما عطينيش الفالور دوريجين. دونك في التمرين خاصكم تردوا البال يعني هنايا ما كاينش الفالور دوريجين. دونك خاصني نقلب عليه. كنجي هنا كنقلب في لي دوني ديال ليكزام. دونك كنلقى هنا عندي ليكستري دو بيلون 31/12/2018. هنا كتلاحظوا عندي ماتريال ترونسبور عندي البروت عندي لامورتيسمون نت. نورمالمون هنايا الفالور دوريجين راه كان هو 180,000 درهم ولكن ما غناخذش انا 180,000 درهم. علاش؟ حيت راه وقع لي واحد لامورتيسمون نزلات القيمه. بشحال نزلت؟ 123,840. دونك كندير انا داك البروت كنقص منه لامورتيسمون كيبقى لي النت. دونك انا غنمشي للنت اخر حاجه بقات عندي حيت هذا المونطون ما يمكنش نتبازا عليه حيت راه وقعات واحد ديبريسياسيون نزلات القيمه. دونك نقصنا ديك شحال نزلات القيمه ديالو بقى لي 56,160. دونك هاد 56,160 هي اللي غنتبازا على يعني النت. كنجي كنحط النت هنايا الباز دو كالكول 56,160 كنضربها في 40%. اوكي كتعطيني 22,464. دونك هادي هي لانويتي مزيان. دونك هنايا الطو كونستون. هاد الطو كونستون كنشوف واش كيتغير. لاحظتو هنا امتاش عندي هنايا في ليكزارسيس يعني انا راه باينه غنخدم هنا 40 ولكن خاصني نتاكد حيت يقدر الطو يتبدل ونولي خدام اكثر من 40. يفوت لي 40 ونولي ابليكي الطو اللي كبر من 40. اوكي دونك هنايا كتلاحظوا معايا عندي في لو 5 9 2016 يعني هنا غنشد من حيت ليكزارسيس عندي ديال 2019. اوكي دونك travaux d'inventaire relatifs à l'exercice 2019. دونك هنايا كنشد من 2016 حتى 2019 كنحسب شحال الفرق. دونك هنايا 9 يعني كنشد 13 قلنا لاني كونطابل فيها 13. 13 ناقص 9 شحال 4 في 2016. 4 زائد 12 2017 و 12 2018. دونك كتعطيني و 12 ديال 2018. دونك كتعطيني توتال 40 غتعطيني تقريبا ديك 40. يعني الا جمعتو من 2016 غتبقى فيها 4 شهور. 2017 12 2018 12 2019 12 كملت ليا 12. دونك تما غتعطيني 40. دونك هاديك 40 شهر يعني 40 شهر. كيفاش غنديرو الحساب ديالها في القاعده؟ يعني هنايا عندي 5 سنين في القاعده راه ديجا شرحت لكم هادشي. كديروا في القاعده عندكم مثلا 5 سنين هنا ليكزارسيس 5 سنين. 5 سنين غنرجع شهورها هي 60. 5 سنين هي 60 شهر ياك مزيان. وانا اش كنخدم انا الطو كنقسمو على 100 ولي موا كنقسمهم على 12 يعني نضرب 12 في 100 باش تعطيني 1200. هنا باش تعرفوا القاعده منين جات. انا اش غندير؟ انا قلت لكم كاين 40 وعندي 60 شهر. 60 شهر شحال تحيدات منهم شهر؟ الفرق شحال تامورتا يعني شحال نزلت القيمه 40 شهر. وانا كنستعمل داك الماتريال ترونسبور يعني كنشد 60 حيت العمر ديالو فيه 60 شهر. كنقص منه 40 شهر ديال الاستعمال. باردون 40 شهر ديال الاستعمال كتبقى عندي 20. كنجي ندير القاعده 1200 قسمة 20 كتعطيني 60. يعني الطو ديال لاني سويفونت هو 60. يعني غنولي هنايا
هنا كانت تبقى 37 حيت كنت قسمت هنايا 28 يعني شت 1200 على 28 تعطيكم 37 عاوتاني قيمة غادا و كتنزل عاود 1200 قسمة 40 غتعطيكم 60. دونك هنا في لاني ديال 2020 غنولي مابليكي 60. اوكي هادشي خاصكم تخدموا التمارين بزاف باش هاد المسائل تولي ساهلة عندكم. دونك هنا كنشد اول حاجه نرجع نكملوا الحساب ديالنا. في لانويتي كانت خرجت لنا 22464. باش كنحسب لامورتيسمون اش كندير؟ كنشد هنا الباز دو كالكول اللي هو 56160 كنقص منه لانويتي 22464 كيعطيني الفينا اون فان ديكزارسيس اللي هو 33696. مزيان. بالنسبه لامورتيسمون ما غنديرش ديك القضيه ديال لانويتي نعاود كوبيه هنا، لا، حيت هنايا راه دابا كتعاملوا مع وطني. هنا كنمشي نشوف لامورتيسمون كيموني شحال في ليكزارسيس. الا جيتو هنايا كتلقاو عاطينكم في الكوميل دامورتيسمون تري ترونسبور 123840. هاد 123840 كنجي ما نحطاش هنا نيشان، غنزيد عليها لانويتي حيت هنا عاد نزيد لانويتي. الا زدت 22464 زدتها على 123840 كتعطيني 146304. دونك هادي هو لامورتيسمون. اوكي دونك كنكمل الحساب ديالي. هنا مادام بقات لينا الفينا اون فين دو بيريود 33696 كنعاود نجيبها ل 2020 يعني 33696 كنضربها في 40%. لا، علاش ما نضربهاش في 40%؟ حيت الطو قلنا ولا 60 يعني غناخد الطول الكبير. وريتكم الطريقه كيفاش وصلنا 60 حيت قلنا 1200 قسمة 20 هي 60. دونك اش 33696 غنضربها في 60%. دونك غتعطيني 20217.60. هاد الخارج هذا اللي خرج لي كنزيدو على الكيمول دامورتيسمون اللي هنا. اوكي يعني 20217.60 غنزيدو على 146304 غتعطيني 166521.60. اوكي دونك هنا غنجي غنحسب يعني باش نحسب فينا اون فان دو بيريود كنشد 2020 هنايا 33696 كنقص منه لانويتي اللي هو 20217.60 وبهاد الطريقه كنكون صاوبت البلان دامورتيسمون دو ماتيريال ترونسبور. يعني بالنسبه للوطني غير باش تفهموا واحد القضيه راه ما غيعطيوكمش داكشي واضح نيشان، يعني داكشي ضروري كيعطيوكم يعني دي بياج، كيعطيوكم خدع خاصكم تعرفوا تتعاملوا معاهم. خاصكم تبقاو تخدموا وطنيات بزاف، يعني وطنيات خاصكم تخدموا تعودوا تخدموا وطنيات بزاف وتبقاو تشوفوا التصحيح وتكتشفوا لي بياج. يعني كل وطني غتخدموا ولا كل مثلا دامورتيسمون ولا بروفيزيون تخدموا كتكتسبوا مهارات جداد، يعني كتكتسبوا طرق جديده في الحساب. اوكي وهذا الشيء كيزيد يأهلكم انكم دوزوا الوطني بواحد السهوله، حيت الوطني كيتحط يعني فيه دي بياج ما غيمكنش هما غيعطيوكم داكشي يعني في المتناول. ضروري هما خاصهم يختبروكم باش كيشوفوا شكون اللي عنده الكومبيتونس زايده في الاناليز. يعني كيبغيو هنا الكونطابيليتي كتبغي التحليل، يعني كتبغي الاناليز ديال لي دوني، يعني ما نزربش اناليزي لي دوني ونخدم وطنيات بزاف باش نكتسب مهارات في لي كالكول كونطابل.